Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais partager avec vous les étapes à suivre pour venir étudier en Belgique. Alors, comment ça marche? Les études en Belgique مختلفين شوية على les études en France من ناحية ديال procédure. Alors, إلا بغينا نكملو قرايتنا en France كندوزو obligatoirement par campus France. Par contre, إلا بغينا نقراو en Belgique كندوزو من l'université حيت هي اللي عندها لا ديسيجن فينال واش ندوزو ان تيست دو فرونسي ولا ان تيست دونجلي ولا ان تيست دو لا لانغ اللي حنا بغينا نكملو بها القرايه ديالنا على حسب لي زونيفرسيتي. كاينين دي زونيفرسيتي اللي ما كيطلبوش لو تيست دو نيفو كاع اوكي اللي كيطلبوه على حسب لي زونيفرسيتي وعلى حسب لو شوا دو بروغرام ديالكم. الوغ باش ما نطولش عليكم كتر انا بغيت نقول لكم لي 3 ايتاب اللي دزت منهم وبزاف ديال الناس دازو منهم. راه ما كاينش بليزيور ايتاب، كاينين 3 ما كاينش كتر وما كاينش قل. بالنسبه ليا لا بروميير ايتاب اللي خاص الواحد يدوز منها هي لو شوا ديال لونيفرسيتي اي لو شوا دو بروغرام. اي لا دوزيام ايتاب اللي غادي نقولها لكم من بعد اللي هي l'inscription dans le programme. المهم هاد لي دوز ايتاب هادو اغلبيه كندوزوهم sur internet. alors غادي نبدا لكم بلا بروميير ايتاب. لا بروميير ايتاب اللي هي لو شوا ديال لونيفرسيتي. اللي خاصنا نديرو هو المعرفه ديال لي زونيفرسيتي en Belgique. alors كنمشيو كنطابيو sur le moteur de recherche les universités en Belgique كطلع لنا واحد لا ليست. وحنا شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نمشيو ونقلبو ونقراو شويه على كل يونيفرسيتي. كل يونيفرسيتي وشنو كتبروبوزي، كل يونيفرسيتي ولا كاليتي اللي كتقدم لي زيتيديون ديالها. alors حنا كنمشيو كنقلبو على اليونيفرسيتي اللي كي ريبون لي بيزوان ديالنا من ناحيه ديال لو شوا ديال الفيليير، من ناحيه ديال لي فالور اللي كتقدم. المهم هادشي راجع لكم نتوما اللي خاصكم تمشيو وتقلبوا على لونيفرسيتي اللي كتقدم لكم plusieurs avantages. Une fois on a sélectionné 3 universités ou 2 universités اللي بانوا لنا مزيانين وكيبروبوزيو لي بروغرام اللي كيتناسبوا مع القرايه ديالنا، داك الساعه كنمشيو كنفلوس توجور سور لو سيت ويب ديالهم كنقلبوا على لو بروغرام دو كور. بالنسبه للناس اللي عندهم ان بكالوريا كيمشيو يقلبوا على لي باشوليي اللي لونيفرسيتي كتقدم كتكون واحد لا ليست وحنا كنمشيو كنقلبوا على الباشوليي اللي حنا باغيين ولا لو ماستر اللي حنا باغيين. بالنسبه اللي عندهم الناس اللي عندهم الباك خاصهم يديروا ليكيفالونس. باغ كونطخ الناس اللي عندهم الماستر ما كيديروش ليكيفالونس، كيديبوزيو جوست لي ديبلوم تاعهم pendant l'inscription. alors une fois لقينا le programme l'université et le programme اللي بغينا bien sûr le programme خاصكم تختاروه يكون كيتناسب مع داكشي اللي ديجا نتوما قريتو. ديجا كتكون في لو بروغرام كتكون ديسكريبسيون كتمشيو كتشوفوا لي كونديسيون داكسي، كتشوفوا لي ديتاي سور لي كور، كتشوفوا لا ميثود ديفالواسيون، كتشوفوا لو بروف ولا لا بروف اللي كتعطي لو كور وانتوما كديروا الاختيار ديالكم. اون فوا سالينا من لا بروميير ايتاب و اون اي سور من داك الماستر ولا من داك لو باشولي اللي بغينا نديرو كندوزو لا دوزيام ايتاب اللي هي l'inscription. alors l'inscription خاصنا نحترمو لي بيريود d'inscription. كاينه une période consacrée للناس اللي qui sont en Europe ou les gens qui sont hors Union européenne. alors بالنسبه انا كنهضر على الناس اللي qui sont hors Union européenne هذيك لا بيريود كتكون فريمون ليميتي، كتكون ديبي ديال جانفي fin mars. alors حنا خاصنا في كل يونيفرسيتي نمشيو ونقلبوا على لا بيريود ديال لانسكريبسيون
ونمشيو نتقيدو في لو ديبut de chaque période d'inscription. Une fois عمرنا لو دوسيي ديالنا sur لو سيت ويب ديال l'université في داك البلاصه اللي مخصصاها لنا l'université باش كنديبوزيو لا كانديداتور ديالنا. Une fois حطينا tous les documents داك الساعه بيان سور لانسكريبسيون خاصكم تعرفوا راه ما كدارش في نهار، ما يتقدر دار في يومين، في 3 جور، في 4 جور، في 5 جور. خاصكم تاخذوا وقتكم باش تعمروا كل شيء اكزاكت وما تنساو حتى دوكيومون. داكور اون فوا كنساليو كنديروا تو لي دوكيومون اللي محتاجين صافي كنكلوتوريو لانسكريبسيون ديالنا وكنصيفطوها لهم. اي بوي كيجينا ان ميساج دو روتور اللي كيشكرونا فيه حيت بغينا نقراو عندهم وداكشي، وكيقول لك تسنى لا ريبونس. اون فوا كتجينا لا ريبونس كتجينا ما بين 1 موا حتى 3 موا على حسب لو تريتمون ديال الدوسي ديال شاك بيرسون. الوغ سوا كيجينا اون ريبونس فافورابل ولا ou un refus. Alors, pour les gens, اللي جاهم un refus. Pour les gens اللي جاهم un refus, أنا بغيتهم يصيفطوا ليا des messages dans ma boîte mail. Comme ça نقدر ندير لهم فيديو مخصصة ليهم باش يعرفوا شنو كان خاصهم يديروا ولا إلا طاحوا في هاد لو كا شنو خاصهم يديروا. Alors, d'abord غندوز الناس اللي جاهم une réponse favorable. الناس اللي جاتهم une réponse favorable خاصهم يدوزوا لا troisième étape اللي هي حتى هي ماشي صعيبه مي ça nécessite un petit peu ديال جميع الوراق وداك الشيء. alors كناخذوا كاع دوك لي دوكيومون اللي صيفطنا لونيفرسيتي وكنديروهم سو فورما ديال بابي. Bien sûr, ما كنساوش photocopie de la carte nationale, photocopie de passeport et ما كنساوش l'admission ديال l'université اللي كتجينا par email و كتجينا par lettre. المهم على حسب واش بغيتو تقدروا تصيفطوا bien sûr ديبوزيو لا دوموند ديالكم غير بداك لا لتر اللي جاتكم par email، ولكن من الاحسن الا جاتكم لا لتر par lettre زعما جاتكم من l'université وصلاتكم تحطوا l'original. المهم في لو دوسي ديالكم كتجمعوا دوك لي بابي كاملين اللي قلنا كتصيفطوا لونيفرسيتي وكتزيدوا عليهم l'annexe 32 اللي هو لا بريز ان شارج اللي هي l'annexe 32. ومن بعد كتزيدوا عليهم واحد دو دوكيومون اللي كتكونوا كاتبين فيهم لي دوني ديالكم كاملين، لو تيب ديال لو سيجور اللي باغيين، كديروا فيه كوا دوطر توت لي انفورماسيون عليكم نتوما لونيفرسيتي اللي غادي تمشيو تقراو فيها. المهم دوكيومون اللي كتعمروه فاسيلمون سور انترنت. المهم الا بغيتو تعرفوا اكثر سور لانكس 32 ولا سور لو دوكيومون فيزا اللي كتعمروه ما عليكم غير تصيفطوا لي دي ميساج كوم سا غندير لكم لي فيديوهات اللي نتوما باغيين تعرفوا اكثر. انا عندي دوطخ زيدي مي بغيت نفضل انني نجاوب على دي كيسيون ديالكم حسن ما ندير دي فيديو غير من عندي. تاني حاجه اللي خاصكم تعرفوا بلي منين كتمشيو ديبوزيو لو دوسي ديالكم كتكونوا ديجا خديتوا ان رونديفو يا باغ انترنت يا باغ تليفون. داك الساعه كتمشيو كتاخذوا النوبه ديالكم كديبوزيو لو دوسي ديالكم. من بعد كتمشيو كدوزوا ان تيست écrit لي فريمون سامبل كيسولوكم غير على داكشي اللي باغيين ديرو على لي زيتود اللي باغيين ديرو. و ابري هاد لو تيست هذا صافي كتسناو لا ريبونس اللي كتاخد من 1 موا حتى 3 موا حيت كيصيفطوا لو دوسي ديالكم كامل لوفيس دي سترونجي ان بلجيك وكياخذ لو تريتمون دو دوسي كياخذ الوقت كيعطيوكم بيان سور واحد لو كونط واحد لو مود باس باش كتدخلوا كتبقاو ديروا لو سويفي لو دوسي ديالكم فين بلاصه ديال لو تريتمون فين وصلوا داكشي وصافي. و اون فوا كتجيهم لا ريبونس هما كيصيفطوا لكم ان ميساج باغ ميل او باغ اس ام اس وكتمشيو كتشوفوا لا ريبونس واش فافورابل ولا ماشي فافورابل. المهم انا جيسبر كو
جميع لي ريبونس يجيو فافورابل حيت سي بيان هكا الواحد تكون عنده يجي يكتشف بلاد اخرى يقرا في بلاد اخرى يشوف لي ديفيرونس اونتر لي دو بيي وداكشي علاش لا الواحد يتعلم اون اوتر كولتور ولا او موان يكتشفها. انا كنتمنى ان الله يوفقكم كاملين وكلكم ان شاء الله تنجحوا. الا قريتوا في المغرب ولا قريتوا ايور راه بحال بحال، المهم انكم خاصكم تنجحوا في القرايه ديالكم. الا عندكم دوطخ كيستيون ولا بغيتوني ندير لكم دوطخ فيديو صيفطوا لي دي ميساج وانا معكم. تهلاو في راسكم.